ربي انت صامت ما تعرفش تلعب. بطلت ما نلعبش. يروح والله. اسمعوا اسمعوا، واحد فيكم ما عنده les unités؟ انا والله ما عندي. عندي les unités، قصدك كيما واحد العباد ما عندهمش. كي شغل هكا على بالك بلي انت شريتي علينا في زوز. المهم اللي ما راح تعيط. باش نعيط لبابا برك نقولوا بلي مازال شوية برك ونجي. اصبر هاك هات. A few moments later. هاك تعيشة. انا الله كرهت ال vide، ما قلتلكمش ال vide نتوما تانا. ربي يا. شكون هذا اللي عيط لك؟ شكون؟ واحد ب numéro privé، على بالك راح يهبل لي حياتي اقسم بالله. اتشو اللي هنا نهضر معاه. هات هات شوف هاك سبو طيح له دبر راسك، المهم تشد معاه. الو كوبا ولد الكلبة. هات هات اسمع انت عندك les unités، عندك les unités. هيا نوقتو شوية بالغاشي. يا هاو التليفون تاعك خدم به، لا ما حتى راح غير التليفون تاع الناس. يا خي على بالك بلي ما عنديش les unités، كون جاو عندي ما نقولكش خلاص هات لي. انا ما نديرش يا ولدي، ما نغامرش. هيا برك نعيطو. مش على هذيك ال numéro تاعي وتسجل عندهم، لا غالب. ايه صح. الدواب هادو ما تقولوليش برك ما على بالكمش كيفاش تعيطوا privé. Privé ادي هات لهنا، هات dièse 35 dièse، واكتب ال numéro اللي راك حاب وعيط له، ما يقدرش خلاص يجبد ال numéro تاعك من بعد تخرج عنده privé. وما تمسخرش. مالا فيها سهرة تاع ضحك اليوم. هات لهنا هات هات. ها مربب انا تقنعوا ليا. الو. ايه طفل صغير. اسمع ما نحكي مع اختك. انا مزهرش، انا نطيح غير في الدراري صغار. ادي جيب هنا يا عمك، داك شوف كيف نطيح في البابيش. جيب هاك درك نشوفوك الفاهم، درك نشوفوك. اتفرج. الو. الو. يا صوتك يعيف، صوتك يعيف. كوبي. 2 hours later. اسمع انت باباك يعيط هاك، هضر معاه هاك. باباك ما حلات. اسمع خلي ما تريبونديش عليه، خليه يصوني. دبر راسك. شفيه اذا نعيط عليه ما يريبونديش باباك، كيف بدك ندير معاه؟ هاو باينة باللي قاعد يدير فيها بالمكره عليها، ما قادش يريبوندي عليك كي شاف ال numéro تاعك. والحل درك؟ ايه تفكرت، عم بالك كاينه واحد العفسة، شتي كنت تعيط له ال numéro تاعك ما يخرجش عنده، يخرج privé ويريبوندي عليك. على بالي هات شو نديرها لك. هات تكذب هاك دير العفسة هادي هاك، ويا ربي بركو ما يريبونديش. هاك هاك. اش إيه ال privé تاع بكري ويعيط. قل والله. ايه هات لهنا، هات اتفرج. ها الو. اسمع انت وروح. وكنت كوبي انت. كوبا الحلوف. هكا المهم باش ما يزيدش يعاود. صاي اليوم الطيح ركبه، واحد ما يحكمني خلاص. المهم يا جماعة هذاك هو وقت انا نروح للدار، غدا نتلاقاو. هيا تهلاو. A few minutes later. راك واجد؟ اليوم انا شرا مجد باباك الحلوف على مليون. Come here. اي من بعد ايه تهلاو في روحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة تاع فرح وخير. Bonsoir ناقي.